هاي ليك، قال لك تونس، قال لكم ما نسحقوكمش، قال لكم pas besoin d'Algériens تجونا لهنا لتونس. قال لكم يحوزوا فينا، ها. يحوزوا فينا، قالك ما سحقوكم. قال لكم ما نسحقوكمش تدخلوا لهنا، غلقوا علينا الطريق ورانا هنايا عندنا قريب 4 سوايع. شوف شوف كيف راهي الدعوة، شوف بالك وجماعة واحد بالك قال لك 6 سوايع، حنا لحقنا على 4 سوايع، كاين ناس عندهم 6 سوايع هنايا، 6 heures. قال لكم ما كان لاه تجيو لهنايا. ما سحقوكمش. ما سحقوكمش في تونس، قال لك c'est pas la peine تجيو. يا ودي اللي وجي غير يريح في دارو. شو الخاوة يتسوفري هنا، الناس en famille مرضى، الاخر دراري يبكيو، وهنا غالقين علينا طريق وراهي مغلوقه ça fait 6 heures. وهاي اللي وراهي، هذه هي تونس. رانا هنا، اللي يحب يجي vacances يعقبها هنايا، عقبها في الجبل فوق، مغلوقه طريق علينا، هذا ما كان.